هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. في هذا الدليل سنقوم بشرح كيفية تنظيف بلايستيشن 5 داخليا خطوة بخطوة، مما يساهم في تحسين أداء جهازك وضمان استمراريته لفترة أطول. لتنظيف جهازك سوف تحتاج إلى بعض الأدوات مثل مفك براغي صغير وكمادات قطنية ومواد تنظيف مناسبة. الخطوة 1: التحضير. قبل البدء تأكد من إيقاف تشغيل الجهاز وفصله عن الكهرباء. أزل أي أسلاك متصلة بالجهاز بما في ذلك HDMI وكابل الطاقة. ضع الجهاز على سطح مستو ومناسب. الخطوة 2: فتح الجهاز. استخدم مفك البراغي لفك البراغي الموجودة في الجزء السفلي من الجهاز. كن حذرا أثناء إزالة الغطاء حيث يحتوي الجهاز على بعض الأجزاء الحساسة. تأكد من الاحتفاظ بالبراغي في مكان آمن لتتمكن من إعادتها لاحقا. الخطوة 3: تنظيف المروحة. بمجرد فتح الجهاز ستلاحظ المروحة الداخلية. استخدم فرشاة ناعمة أو هواء مضغوط لتنظيف الغبار والأوساخ المتراكمة. تأكد من عدم لمس أي مكونات حساسة أثناء التنظيف. الخطوة 4: تنظيف الأجزاء الداخلية. استخدم الكمادات القطنية مع القليل من الكحول لتنظيف الأجزاء الداخلية الأخرى مثل لوحة الدائرة. تجنب استخدام أي مواد كيميائية قوية قد تتسبب في تلف المكونات. الخطوة 5: إعادة تجميع الجهاز. بعد الانتهاء من التنظيف قم بإعادة تركيب الغطاء برفق. تأكد من شد البراغي بشكل مناسب. الخطوة 6: الاختبار. قم بتوصيل الجهاز مجددا وتشغيله للتأكد من أنه يعمل بشكل صحيح. إذا واجهت أي مشاكل يمكنك الاستفادة من خدمة التشخيص المجاني التي نقدمها. نقدم أيضا خدمة استلام الجهاز من منزلك، مما يسهل عليك إصلاح أي مشاكل قد تواجهها بعد التنظيف. بمجرد التشخيص سنقوم بتقدير التكلفة قبل البدء في أي إصلاحات. اتباع هذه الخطوات سيضمن لك جهاز بلايستيشن 5 نظيفا وأداء محسنا. حافظ على جهازك في أفضل حالة واستمتع بتجربة الألعاب بدون أي مشاكل. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.